هذه طالب يقعد عليها هنا لان مستعجل، فلازم نوخرها بيدنا. كل المواطنين من يصعدون بالكوسترات مرات يشوفون اكو دهن بيها. اليوم افترينا على سواق الكوستر حتى نعطيهم هذا المنتج ونسوي لهم هاي التجربة. هذا منتج عراقي، هذا مزيل الدهون، يزيل البقع الصعبة. هذه طالب يقعد عليها هنا لان مستعجل. شوف شوف الفرق، شوف الفرق، شوف الفرق، شوف الكشن شلون طلع. راحت لو ما راحت؟ وقفنا ونزلنا يم الجراج ووزعنا للسواق منتج سترونج الوزير. أكثر من تجربة سوينا وسرعت الفيديو من أجل الوقت، وهاي النتائج قدامكم تشوفوها. شلون الفرق؟ والله عاش سيدك والحسين، فرق كلش كبير. شوف هسه ذن الطالبات العزيزات صعدن. هاي هديه يعني من الوزير، ثلاث قطع بيها تدلل، بس كون السيارة كلها تنظفها. ان شاء الله. تشوف انه اكو حفر عليه. محفور البطل مالته. اذا غير حفر يعني هذا مو هو. ماشي. بعدين شلون؟ بعدين شلون طلع؟ فوق، قبل، بعد. هواية أماكن من الدهون والأوساخ يقدر يزيلها هذا المنتج. جربناه على التانكي، شوفوا الفرق الواضح. سعرها ب3.5 وترش بطريقة الفوم، استهلاكها قليل. باوع باوع الفرق، بدون مسح، بس سحب، بس سحب. هسه هذا بس سحب بثواني معدودة، حتى هذه ما استخدمتها. شوفه قبل لا تجي الزبائن. شوفه. احنا نريد الشخص من يصعد وياكم يصعد مرتاح. هذا بشكل سريع، شفت الفرق؟ صحيح. شفتوه؟ بس كون السيارة تتنظف. ماشي، لا لا، اكيد 100%.